في قديم الزمان وما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. كان في عصفور خرج يدور على أكل، وبعدين لقى حبة قمح صفرة وقع على كومة من التراب. قرب منها ومد المنقار بتاعه وجذبها، بس ما اتحركتش من مكانها. حاول إن هو يشدها تاني، بس اندفعت شوية تراب كتار في وشه، وبانت دايرة من الحديد وانغرز منقاره فيه. حاول إن هو يتخلص منها بس مقدرش، وبعدها شاف صبي صغير في السن بيقول بفرح: أنا مسكتك يا عصفور. ومسك العصفور بإيده المتسخة. صرخ العصفور وقعد يقوله: سيبني. والصبي عمال يضحك بجنون وقال له: انت عصفور رائع الشكل، وانا هاخدك وابيعك في السوق بمبلغ كبير. العصفور قال له: انا هديك حاجة اجمل من النقود. الصبي ضحك واتريق وقال له: وايه اللي انت تملكه يا عصفور؟ العصفور قال له: انا في بطني كنز. بص الولد في عين العصفور جامد جدا وقال له: اوعى تكون بتضحك عليا. العصفور قال له: انا مش هخدعك، بس وعدني ان انت تنفذ اللي انا هقوله. الولد قال له: قول اللي عندك. سكت العصفور لحظة وقعد يفكر في حيلة يخرج بيها من المأزق الخطير ده، وحرك العصفور رقبته من بين صوابع الصبي، وبعدين قال له: انا هقولك الكنز على 3 مرات. وقال له: المرة الأولى أنا هقولك على حكمة علمتها لي أمي. استغرب الولد وقال له: وهل الحكمة دي هتفيدني؟ العصفور قال له: طبعا. الصبي قال له: وبعد كده هتقولي على الكنز؟ العصفور شاور له على شجرة قريبة من جبل مرتفع. الصبي قال له: وإيه اللي يضمن لي بإنك مش هتطير؟ العصفور قال له: أنت معاك بندقية، لو حاولت إن أنا أهرب اقتلني. بص الصبي لبندقية الصيد اللي شايلها على كتفه وقال له: ماشي. وبعدين فتح صوابعه ووقف العصفور على كفه. والعصفور قال له: خد الحكمة الأولى، أمي قالت لي ما تندمش على حاجة فاتتك. طار العصفور على الشجرة ومسك الولد البندقية وصوبها ناحية العصفور، وقال له: أنا ما استفدتش حاجة من اللي أنت قلته، ولو أنت ما قلتش دلوقتي فين الكنز بسرعة أنا هضربك بالرصاص. وقف العصفور على الشجرة وقال له: ما تصدقش حاجة إلا لما تشوفها. قال الولد بغضب: أنت ضحكت عليا. وشد الرصاص فطلعت رصاصة ناحية العصفور، وقدر العصفور إنه يفلت منها وطار ناحية الجبل. أطلق الولد رصاصة تانية فاتظاهر العصفور بالموت، فجري الولد على الجبل وساب البندقية بتاعته وقال: هو ده عقاب اللي يضحك عليا. رد العصفور وقال له: انت ليه قتلتني؟ لو انت استنيت كنت قلتلك على مكان الكنز. الصبي قال له: فين مكان الكنز؟ العصفور قال له: في بطني جوهرة من ذهب. الولد قال له: حالا هشق بطنك. العصفور قال له: مش هترحمني وانا ضعيف؟ ضحك الولد وقال له: الجوهرة يا عزيزي العصفور. طار العصفور فجأة في السماء، فاستغرب الولد وقال له: ارجع لي يا عصفور. رد العصفور وهو فوق وقال له: ليه؟ الولد قال له: عشان عايز الكنز. عصفور قال له: انت صحيح احمق، انت ندمان ان انا طرت؟ الولد قال له: ايوه. العصفور قال له: ما تندمش على حاجة فاتتك، عرفت ان انا في بطني جوهرة؟ الولد قال له: ايوه. العصفور قال له: وكمان ما تصدقش حاجة الا لما تشوفها او تتأكد من صحتها. الولد قال له: يعني مفيش كنز؟ العصفور قال له: الكنز هو اللي انت سمعته. رجع الصبي وهو حزين جدا، بس رجع بحكمتين 2 من العصفور، وقعد يقول لنفسه: ما تندمش على حاجة فاتتك، وما تصدقش حاجة غير لما تشوفها.